Donc كان لاحظتوا من اللي بدينا معناها في ال cours هذايا، généralement خدمنا ب des commandes اللي نتعاملوا مع repo local نتاعنا احنا. Donc توا باش نحكيو في الفيديو هذه على des commandes اللي خلينا نتعاملوا اكثر مع ال repo distant، ونحاولوا كيفاش مثلا الخدمة نتاعنا احنا نحاولوا مثلا نحطوها à jour مع اللي صاير في ال source de vérité. Donc قبل ما نمشيو لبعيد ساعة، il faut se mettre d'accord على 4 commandes اللي موجودين في ال Git اللي خلينا ديما نتعاملوا مع ال repo distant، اللي زاد نسميهم network command، اللي هما donc comme suit. Donc تعرفوا git clone، déjà شفناها قبل، اللي هي مثلا تخلينا donc on copie un repo distant نهزوه اللي عندنا un repo local. باش من بعد باش نشوفوا ال git fetch اللي هي تخلينا نشوفوا شنو هما les changements اللي صاروا في ال repo distant. Par la suite باش نحكيو ونزيدو نشوفوا ال git pull اللي en même temps يجيب لنا les changements اللي موجودين اللي صاروا في ال repo distant، en parallèle نزيد نعمل merge مع les changements اللي صاروا مع الخدمة اللي انا نخدم فيها. Et pour finir، ال commande اللي déjà تعرفوها، ال push، اللي تخلينا نجمو نبدلو ال repo distant. Donc هات نفهمو واش معناها git fetch، نبداو بها. Donc ال git fetch assez simple. Donc هاو كيفاش. Tout d'abord احنا عندنا في ال repo local نتاعنا، ال repo local نتاعنا donc فيه deux commits، وفي l'état اللي انا وصلت له معناها وقت اللي خمر عملت mise à jour مع ال repo distant، donc ال repo distant فيه كان شي commit B، وانا تو déjà في ال commit B. معناها هكا ال origin master donc il pointe على ال B، وال master نتاعي انا في ال local الهادي pointé على ال B. Imaginez qu'en parallèle فما شكون يخدم في خدمة على روحه زاد، و par la même occasion زاد un commit من شيرتو. Donc ولات عندنا هوني A B وزادت لنا C هوني. Donc في ال remote donc ولات عندنا هوني commit C اللي انا مازلت ما نعرفهاش. Donc à travers git fetch شنو نعمل؟ Donc نقعد انا ن pointer على ال head نتاعي، mais نزيد نجيبك ال commit هذاك ونولي وال origin master يولي pointé عليه عندي في ال local. Donc autrement dit شعملت؟ انا مثلا نخدم في خدمتي، donc نعرف فما شكون نعمل changement، كي نعمل git fetch ال changement نتاعو يجي عندي في ال PC sans pour autant ياثر لي على الخدمة اللي انا نخدم فيها. معناها juste نشوف شنو هو les changements اللي صاروا، ça s'arrête là. هات on essaie de faire un exemple مثلا باش نفهموا بيه بالكدا الحكاية هذه. Donc par exemple نجيو مثلا لل site، donc ال GitHub هذايا نتاع العاده. مثلا تو انا نحب نبدل في README، on va simuler مثلا un changement نتاع واحد من صحابنا. Par exemple هال new line هذا ما عجبتنيش زايدة انا زدتها، donc نحيها ونرجعو كيف ما العادة هكا. OK، ونجي هوني نعملو update، معناها نجي نقولو كيما مكتوب غاديكا update README مثلا par exemple، ونعمل commit changes. هاكا نقعد على ال branche master. Donc vous pouvez voir هاكا صاروا les changements، تنحات new line. وكي نرجع تو لل web app نتاعي، donc ب les changements الاخرانيين. Donc نجيبو توا معناها ال terminal نتاعنا نثبتو فيه. Donc tout d'abord خلينا نشوفو l'état نتاع ال repo local اللي عندنا. Donc باش نعملو git log one line par exemple graph، و juste في ال one line مثلا نشوفو par exemple كان شي les 3 derniers commits par exemple، نزيدو ن afficher و all باش هكاكا يكونوا كلهم واضحين. OK، donc نشوف اللي توا انا à l'état actuel، donc عندي ال master وال head نتاعي donc على اخر commit، وزاد ال origin master معناها à l'état actuel زاد ي pointer على ال commit هذا. Donc توا انا كي نعمل git fetch، automatiquement باش نمشي نجيب اخر les changements اللي صاروا في ال repo distant. Donc كي نعمل انا git fetch، automatiquement comme vous pouvez le voir هاكا فاق اللي فما des changements صاروا. Donc كي نعاود انا نشوف شنو هما les changements، هاك تشوفوا اللي فما un commit تزاد اللي انا ما نعرفوش، هاكا تزاد على روحه وانا sans pour autant باش ياثر عليا. Donc انا هاكا مازلت في الماستر نتاعي، ما صارت حتى تاثير على الخدمة اللي انا نخدم فيها. Donc juste نعرف اللي الخدمة تزادت في ال repo distant. Donc انا في ال cas هذايا، donc soit نشوف شنو هي الخدمة نتاعي انا نحاول انا ن merger ها، soit فما une autre commande assez intéressante اللي هي git pull، اللي هي donc تقول لك جيب لي les changements، وهال les changements هذم automatiquement merger هم. Donc احنا puisque جبنا déjà les changements، donc مش باش نمشي عاود يجيبهم. Donc نعمل انا git pull، نقول له les changements تاع ال repo distant كان مازالوا ما جاوش جيبهم، كان جابهم donc عمل عليهم merge. Donc نعمل انا git pull، automatiquement باش يمشي يجي وهكا ويعمل merge. Donc هكا merge بال fast forward اللي نتوما déjà تعرفوه. علاش fast forward؟ على خاطر donc c'est linéaire comme vous pouvez le voir، معناها ما فماش branche من هوني branche من هوني وكل واحدة عندها commit نتاعها. Donc c'est linéaire، automatiquement c'est fait. Donc نعاود انا نشوف اخر les trois derniers commits، vous pouvez voir directement اللي هاكا ال master وال origin master ولاو ي pointer و على فرد حاجه. Donc هات نرجعو نفسرو بالكدا حكاية هال git pull هذايا. Donc ال git pull هذه كيفاش؟ Donc هوني باش ناخذ un exemple مش نتاع fast forward mais نتاع merge commit. Donc مثلا انا هوني تو في ال local عندنا ال commit A، هذه اخر حاجة خذيتها من عند ال repo distant، وانا زدت عليه ال commit B نتاعي، زدت عليها خدمتي انا. OK، donc هذا في ال local. في ال remote، donc انا déjà ال A موجودة déjà اللي احنا بدينا بها، فما شكون زاد خدم خدمة على روحه وجاب ال C، donc عمل un commit C على روحه. Donc vous pouvez voir تو في ال cas معين، donc اللي في ال local عندنا un commit B وفي ال distant عندنا un commit C. باهي، كي نعملو git pull اش معناها؟ Donc باش نعملو fetch plus merge. Donc كي نعملو tout d'abord باش نعملو ال fetch، ال fetch باش يمشي يجيب لي origin master، يجيب لي ال commit C اللي انا ما نعرفوش. Donc باش يجيبوا لي هكا في ال branche على روحه، او déjà اسمها origin master، فيها ال branche هذه ال commit C اللي انا ما نعرفوش، وبزاد عندنا في ال branche نتاعي معناها فيها déjà ال commit B اللي انا زدته. Donc هذا déjà عمل ال fetch، ال pull. وتوا باش يكمل يعمل؟ باش يكمل يعمل merge. Donc ال origin master هذا عنده un commit و donc انا عندي un commit par défaut، donc ما نجموش نعملها fast forward، donc automatiquement يصير un merge commit اللي هو يصير في ال D. Mais comme vous pouvez le voir، donc هذا صار commit D وعلى روحه، mais comme vous pouvez le voir، ال origin master هذا il pointe toujours على ال C. ال C خاطر هذه اخر حاجة جاتنا من عند ال origin master، mais ال merge هذا الكل وال résultat نتاعو صار en local. Donc هاك علاش ال master وال head معناها اللي انا عندي en local il pointe على un commit اللي ما يعرفوش معناها ال repo distant. Donc هاك علاش ال origin master il ne pointe pas على ال D، على خاطر حاجات des modifications صاروا على ال local، انا juste خديت من عند ال origin master كان شي les changements اللي انا حاجتي بهم. Donc صار ال merge هذا directement. نجمو نمشيو نحكيو توا على اخر commande اللي هي ال push. ال push donc c'est assez simple. Donc كيما كنا نحكيو، انا مثلا تو هوني في ال local، donc انا زدت حاجة جديدة على ال origin master اللي هو ما يعرفهاش. Donc origin master حد وحد ال commit A B comme vous pouvez le voir ici. Donc une fois c'est fait، نعرف روحي انا زدت commit جديد، donc نجم directement pusher. هكا كي نبوشيه automatiquement ال origin master وال master يوليو مع بعضهم، ويعرف زاد ال origin master شنو ما صاروا comme derniers changements. Donc من ال local نهزو لل remote. Donc هاكا علاش comme bonne pratique il faut toujours faire اللي قبل ديما ما نعملو اي push، c'est nécessaire ديما نعملو soit fetch soit pull باش نعرفوا est-ce que شنو les changements اللي صاروا في ال distance، على خاطر مش احنا برك قاعدين نخدموا على ال projet، نجموا معنا جماعة اخرين يكوديو في فرد حاجه. Donc واسهل لنا لينا احنا باش على الاقل حتى لو كان يصير un merge يصير فيه ال conflit، donc on le traite localement، نعرفوا واش فما واش ما فماش، باش كاكا كي نبوشيو une version 100% stable، امورها مريقله. Juste هوني je tiens à souligner un petit point اللي ما حكيتش عليه برشا، اللي هو في ال pull. في ال pull فما راهو des attributs نجمو نزيدوهم ونجمو نحكيو عليهم، اللي هو مثلا ساعات j'oblige à chaque fois وين باش يعمل pull يعمل merge commit. نحب كل مرة وين يعمل pull نجم merge commit وكل، نجم soit ما نعملش commit اخر، نجم نبدل استراتيجي نتاع ال merge et cetera. Donc ça ce sont des aspects اللي كان تحبوا نتوما تعمقوا فيهم، mais juste هوني حبيت نفسر شنو هما les commandes fetch و pull و push، فاش يعاونونا اكثر في الخدمة نتاعنا احنا.